من الحليب نشربو خضر. Mangez votre bouffe, Cody. Bah non, ça fait trois. Marie-Jenka, Casperet, Eustaki. Et Gabriche. Oh putain. C'est de dire si c'est la merde. هيا نتوما واش راكم؟ باش عليك يعيشك يا بيبي. المرضى حبيبتي، المرض كي تكوني مريضة بس comme ça tu crois quoi, tu crois quoi يا قلبي. وقعدوا هنايا نلعبوا. راجلي نسى دخانو دوك ياكل لحمو. نروح نتكيف والحمد لله. كنا نكمل هكا من رمضان وزيدي معاه رمضان نولي squelette. خلعني. قولي لي la terrasse تاعك. دايرت لها لمبة هكا، هذوك اللي يجيو هكا. بطلت ما نزيدش نتكيف في الدار، والله ما نزيد نتكيف في الدار اصلا. حبست الدخان البنات، نقول لكم الصراحة، غير كي ناكل برك. بكري كنت نتكيف paquet في النهار، دوكا راني نتكيف 3 4 ولا ما كان. راني نقصر معاكم يا اخي، على بالكم ديك c'est interdit تتكيفي على المباشر. انا هنا Je t'aime, moi aussi je t'aime. Janika, viens. أرواح, viens, viens là, viens. أرواح الشاب خالد تاعي، أرواح، أرواح يا الشابة، شعرك كاع راه يخلع. الله يشافيك، ميرسي. ربي يشافيك، merci ma chérie، ربي يخليكم ليا. شانيكا، il pleut, il pleut. أرواح، viens là, viens là. دوك نوض ليك، ها قلت لك فوتي منا، فوتي منا لا نحي لك دين باباك. علي خرا، ما تسمعيش كاع الهضرة. Ça fait plaisir de te voir. Merci. غدوة ندير brushing. والله يا البنات شوفي الله غالب، الله غالب حبيبتي. Déjà راني ça va، كون واحدة اخرى كون راهي ما على باليش راها في الصندوق. انا راني شوية. غدوه نوض نماكي وجهي ونمشط هذاك الشعر ونروح اعيد الاظافر وندير رجليا راهم. شوفي والله ما نحشم ونوريهم لك باش تضحكي. شوفي شوفي ديك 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 ديك، شوفي وين طلع، شوفي الفارتين. لازم نروح نعاود ال vernis، نعاود. راني تقول شي عليا minable. والله انا مش والفه نطلق روحي، نقول لكم الصراحه. La vérité، انا معتنيه بنفسي، انا انسانه احب نفسي. دايما la peau تاعي تشعل، دايما ماكياج، دايما ريحتي شابه، دايما دايما واو. انا ما نحبش نطلق روحي. هذه المرة قعدت شهرين مادام لا اظافر لا brushing. Le ravalement، ma chérie، jamais تخلي، ma chérie، jamais تخلي، jamais تخلي. جبهة التحرير، قولي والله أجمل النساء وكل عندهم جبهات حبيبتي. حب قلبي مدام نصيحة. Allez، سنخرج من هنا. L'automobile vient d'arriver à Tassira. C'est mon dernier espoir de survie. Si je veux devenir le Jean-Paul le plus célèbre de l'histoire de la Pologne, il faut d'abord que je reste un Jean-Paul vivant. Je suis pas mort. عندي العفسة هذه هي البنات في الكوزينة، أني ناكل غير هنا، وليت ناكل غير هنا، علامة. Voici tout. Combien de temps avant les résultats? Vous n'êtes pas testé. Moi aussi j'ai le même، c'est trop bien، c'est trop pratique. ما تاكليش كاع فوق الطوابل، هذوك الطوابل دايرين غير التزويقات برك. Les saltimbanques, ça manque comme ça respire. Il était censé m'arriver des bricoles si je consommais pas avec modération. رمضان رمضان ma chérie، ولا غير مازال ما هيتلوش، مازال. ويلي شو حنهيلو من درك؟ نهار رمضان هكا 2 jours قبل نشريها واش نشري والسلام، فهمتيني؟ وانا نقدر نصوم، زعما ماشي المرض تاعي ما يمنعنيش نصوم. صح، ما نستتش، ما نلعبهاش، parce que ربي على بالو، ربي على بالو. ما نقدرش ناكل ونقول لكم انا مريضه. Je peux prendre mes médicaments، je peux في الفجر ومن بعد je vais m'organiser، هذا ما كان. Maciej. Ouais. Non، je veux pas parler de ça. يا روحي نموت عليك، يعيشك. Non, non, tu vas en jouer sur scène. En jouer? Moi? Oui, on a perdu notre ingé son qui était aussi batteur. Il était aussi avaleur de sabre. Il y a eu un mix. C'est une longue histoire. Bon, ok, d'accord, ça m'aurait bien plu, mais je n'ai jamais joué, alors. T'inquiète, c'est fastoche. Quand un performeur meurt sur scène, tu fais ça. نستعمل نسيت كاع اسمه. Je me sens pas، désolé. نستعمل la gamme تاعو كاملة يا حبيبتي، Musc Intime. نستعمل الريحة الشابة كاع فيهم، parce que Musc Intime فيه بزاف الروايح. ال Musc Intime كاع اللي شباب هو تاع الليتشي، واكتشفت ريحه جديده. Bon، هي قديمة البنات، فهمتوني؟ هي قديمه، mais بصح كيفاش نقول لك، اول مرة نشمها انايا. انا ما نزوخش، نقول لك انا نعرف وانتم ما تعرفوش، وانا خير من الناس، وانا نفهم بزاف. هكا راني en face للضوء، تعرفي بغيت نهبل عليها. اسني دوك نجيب لك ال Musc Intime اللي نستعمل البيطاني ولا حليمه. Et c'est parti. Ciao, ciao, à dans deux oreilles. علاش رحت علينا؟ Je suis désolée ma chérie، j'étais trop malade، j'étais hospitalisée. على بالك j'ai pas fait mon travail، je fais rien، je suis tellement dans le déni، je suis tellement dans le mal que j'arrive même pas à bouger ma tête، pour te dire la vérité. Aujourd'hui، اليوم برك زعما j'essaye de retrouver la force، j'essaye de me motiver pour me remettre dans le bain. J'essaye. En fait, j'essaye. C'est juste que j'essaye. J'ai pas fait de code promo على بالك ça fait depuis 2 mois et demi. راني مريضة، ما نقدرش، قدرتش قدرت نروح ندير لك les codes promo وانايا في السبيطار يديا معلقين. Je peux pas. خرجت البارح من l'hôpital، لو البارح. Je suis malade, ma chérie, je peux pas. Une nuit au pilori. Ça me rend chèvre, ce genre de remarques. C'est la pub, accrochez vos slips. اه شتي نخليهم وحدهم، تأمنوني؟ Est-ce que vous me croyez ou vous me croyez pas? On les laisse rentrer me voir dans ma chambre. يخليو لي الكلاب تاوعي، ما يقعدوش معايا، ما يدخلوا يشوفوني ويخرجوا. اها المعرفة ولا غير يدخلوا يقعدوا معايا ساعة، زوج، ثلاثة، يخليهم معايا ومن بعد يولي يجي. انا moi, je peux pas me séparer de mes chiens. Ah non, c'est pour me tuer, je suis désolée. Non, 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 non. Ah non, moi, je peux pas. Ah non. L'essayer, c'est l'adopter. Ah non, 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 non. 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 Non, non, non. ما يمكنش. Impossible. Impossible, ma chérie, je peux pas. تقتليني خير، قتليني و نقدش نقعد بلا بيهم. نقعد بلا راجلي، نقعد بلا j'en ai rien à foutre. Mes chiens, je peux pas. هابيلي. انا تنحي لي كودي وشانيكا، نحيتي لي الروح تاعي. استناو دقيقة برك. Regardez-moi, tout va bien, je pète la forme. ندير les plaids فوق ال fauteuil باش ما يتوسخليش، باش ما يتوسخليش البنات. شو قاعد toujours ال fauteuil جديد، que mon fauteuil reste nouveau. يقعد لي toujours الله الله نظيف. كي يجيو الناس نحي ال plaid. صح انا ما نعرض حتى واحد، ما نسحق حتى واحد يجي لداري، ما كذبش عليكم. J'ai pas envie يجيو عندي الناس. انا غوله. Ok, tonton, tu m'as. Qu'est-ce que vous faites dans ma chambre? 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 Je préfère rester toute seule, ma chérie. Grave. Ah. شوفوا chambre تي. Toute simple. مدايرة التلفزيون en face. Elle est où, en face? دايرة التلفزيون en face، السرير. دايرتها simple. Simple, simple. ما دايرة فيها لا les meubles لا والو ها. Je l'ai pas remplie. خليتها هكذاك. On éteint la lumière, les enfants. Allez. أنا mes amours طليت عليكم باش نقول لكم نحبكم، نموت عليكم أنا يا الشابين يا الزوينين يا اللي تهبلوا. أما الآن أحبائي مدام نصيحة، أما الآن أحبائي سيداتي أوانسي سادتي، مدام نصيحة يا القلب شحال نحب هالطفلة هذه. Jamais شتك دايرة live، نجي نرد لك الخير، نجي نطلع عليك مبادرة تجارية. نروح نتفرج un film البنات ونرقد، parce que دوكا ما خلاص ما بقيتش نسهر. حقا نسيت ما قلت لكمش، على 11 راني ميته في الفراش. Ça y est السهرات c'est fini. La peau تاعي على بالك سهرات التليفون تولي كي الكلبه. قبل ما نرقد ندير كاس تاع كولاجين، تقدروا تشروه عند ال pharmacien تشريوه، mais الا تقدروا الا لقيتوا اللي يجيبوه لكم من الماريكان جي، انا ما لقيتش اللي يجيب لي تاع الماريكان concentré. شربي كاس تاع كولاجين وروحي بولي قبل وضربي لك كاس تاع كولاجين ورقدي، ورقدي بكري 11:30 maximum لازم تكوني تشخري ولازم تنوضي بكري. Donc t'es en train de me dire que si ça roule pour toi, tu peux peut-être espérer devenir un vrai forgeron dans quoi, 10 ans? Ehi Simone, vieni a farti un gioco con noi! Aspettiamo te! علاش ما تنصحيش الناس؟ علاش؟ على الصلاة كي نبداها انا ومن بعد ننصح الناس. انا مانيش منافقة. T'auras le temps d'y réfléchir. فهمتيني؟ انا ما ننافقش، الله غالب. كي نبدا انا الصلاة نقول الناس صليو، ماشي انا يا ما نصليش ونطيح لكم هنايا صليو مادام نصيحة، فهمتوني؟ ان شاء الله نبداها انا الساعة et après نقول لكم هيا صليو. Faites ce que je dis, ne faites pas ce que je fais. I cannot. Butterfly حبيبتي اشتقت لك انا. لا. Butterfly مدام نصيحة thank you. Éternellement, genre 50 ans! انا نخليكم ونقول لكم تصبحوا على خير، ليلة هنية. Non, je ne veux pas savoir ce qui se passe sur les réseaux sociaux. Je suis très très bien. مدام نصيحة يا قلبي. راني هايلة، راني هايلة، مانيش حابة كاع نعرف واش راه صاري. ما نزيدش نحوس نفهم واش راه صاري. نجبد روحي على أمة لا إله إلا الله. La page تاعي واسمها ديفا ريبيكا، نقعد في ديفا ريبيكا. واش يدير فلان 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 علتان، آخر همه. شامبي آخر همي. Voilà من الآخر. Fort comme un Turc. I love you مدام نصيحة، je t'aime. مدام نصيحة الشهبة الشابة جات، الشابة اللهلوبة تاعي D'un aristo. جات حبيبتي. I miss you, I miss you يا الهجالة الكبيرة. Scène. On peut être qui on veut et البسكرية تاعي العزيزة. Bye bye. pas seulement celle que le destin nous a réservée.